السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم البنات شي حاجة اللي واعرة. البنات هنايا حطيت لكم بعض الصور من هاد مليويات معمرين البنات، كيجيو بحال البسيطلات، بصراحة كيجيو رائعين البنات. انا غير حطيت لكم مقاطع، ماشي هما اللي حطيت معكم في هذا الفيديو، ولكن حطيت لكم واحد الملوي الصراحة البنات رائع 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 البنات. غير هنا حتى قديت الفيديو حطيت مونتاج، نسيت ما حطيت لكم اللقطة ديالو في الاول باش تشوفوا النجاح ديال هذا الملوي هذا. ولكن الا بغيتوا تعرفوا على الطريقة ما عليكم الا تتابعوا معايا الفيديو حتى الاخير. وهادو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله تعالى غادي نحطهم لكم البنات، راه ناجحين 100%. يمكن لكم العمارة كتبقى اختيارية، غتعمروا باللي بغيتو نتوما. يمكن لكم تعمروا ديروا فيه ملوي ديال الشحمه، يمكن ديروا بالكفته، يمكن ديروا بالصدر ديال الدجاج، يمكن ديروا غير بخضيره، اختيار كيبقى لكم. انا حضرت داك الملويات البنات وشطت ليا هاد العجينة هادي، قلت علاش لا ما نصوب لكمش بها الملوي، حيت شحال من متتبعه ديالي حطوها لي بزاف ديال التعاليق، قالوا لي حطي لينا الطريقة ديال الملوي راه كنصوبوه وما كينجح ليناش. هذا الطلب يعني ديالكم، غادي نلبي لكم الطلب ديالكم اليوم، وما عليكم تتابعوا معايا الفيديو، ما عليكم الا تتابعوا معايا الفيديو ديال الاخير باش تشوفوا ان شاء الله الطريقة. هنا البنات راه درت هنايا الزبدة دايبه، ودرت لها معلقه ديال الخميره ديال الحلويات، ودرت البنات معلقه ديال السميد الرقيق، وداك الزلافه درتيها الزيت بوحدها، حيت هي باش كنطلق الملوي باش ما كيتقطع لياش. ما تبقاوش البنات يعني ديروا الملوي ديالكم تطلقوه بالزبده، باش كتطلقوه بالزبده راه كيتقطع لكم وما كيطلقش دغيا بالسرعة، حيت ديك الزبدة كتجمد. صافي انا هنا درت البنات الزيت، وغادي ناخذ يعني هكايا نطلق الملوي ديالي البنات، وراه واحد الملوي كيجي غزال غزال البنات، وكيتصوب يعني دغيا دغيا بالزربه، كيجي كلشي هكايا مخرج، يعني فيه هكايا محلول بزاف تبارك الله من الداخل. ها نتوما غتشوفوا معايا ان شاء الله الملوي ديالنا في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله تتابعوا معايا الفيديو ديال الاخير حتى الاخير، وما تنساوش تخليو لينا واحد like واحد اشتراك، هذا دائما كما كتقول لكم اختكم، هذا فضلا منكم وليس امرا، هذا كيبقى يعني غير تشجيع وصافي. ايوا نتمنى ان شاء الله البنات يعجبكم الفيديو. هنا البنات هاد البلايص ما وصلت ليهمش الزيت، بدا كيتقطع ليا، ولكن ماشي مشكل، واخا كيتقطع راه ماشي مشكل، يعني الملوي غير تلقوه تيبان لكم سطح العمل راه كيجي ناجح البنات. شوفوا تبارك الله العجينة منين كترتاح كيجي كلشي كيدير ديك البويقات باش تشوفوا يعني النجاح ديال العجينة. وبالنسبة للبنات العجينة واخا ما حضرتهاش معكم نعطيكم المقادير ديالها. بلاتي نمشيو هو الاول. هنا كندير شوية ديال السميد البنات، وهنا كنخلط داك الزبدة والخميره والسميد، كنخلطهم مزيان كنرش بهم. وبالنسبة للبنات العجينة انا كندير غير شوية ديال الملحة على حسب الذوق، وكندير نص معلقه ديال سكر سنيده، نص معلقه صغيرة صافا البنات. وكندير قد الحبة ديال العدس، يعني صغيرة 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 بزاف، قد العبه ديال العدس كندير ديال الخميره صافا البنات. عندكم ديروا كثر، قد الحبة صغيرة صغيرة، يعني شنو هي صغيرة. وكتعجنوا بالماء بارد، الماء بارد غير من الروبيني صافي. وكتعجني، والعجينه ديالك ما تخليهاش قاصحة، وفي نفس الوقت ما تخليهاش يعني رطبه صافا البنات. وكتعجنوا ودهنوا ال bol اللي غديروا فيه او بانيو او شي حاجة اللي غديروا فيه الملوي ديالكم، وتغطيوه وديروا ليه ميكا صافي، وتغطيوه وتخليوه يرتاح. انا عجنته البنات مورا الفطور صافي وخليته يرتاح، حيت قلت لكم صوت داك الملويات ديال الفران يعني صوتهم الغدا، شهاهم ليا وليداتي وصوتهم الغدا صافي البنات. هنايا غادي نمشي للكويره الثانية، وكنستمر دائما بنفس الطريقة البنات. والبنات هانتوما شوفوا الا جينا نشريو ملوي في الزنقة شحال دايرة وحده، يمكن شي كاين اللي كيحسبوها 4 دراهم، كاين اللي كيحسبوها 70 ريال. الا جيت البنات كيلو ديال الفرص نوعية الجيدة كدير 5 دراهم، و spécial غتمشيو على حسب المستطاع ديالكم. انا هنا البنات درت كيلو ديال الفرص، ودرت ما وصلت نص كيلو ديال spécial. هانتوما البنات تبارك الله خرجت منه. هذاك راه صورت لكم غير طاوه وحده، صورت لكم هذاك اللي صورت لكم ديال الفران راه غير طاوه وحده. هذيك البنات راه جوج طاوات اللي صوبت، جوج طاوات. هذاك حتى تغدينا وبقى هذاك سميتو. بغيت نجمع الكوزينه، قلت بلاتي باقي ليا العجينه. علاش؟ المتتبعات ديالي طلبوا مني يعني الملوي، بلاتي عندي العجينه، علاش ما نهش نحط نشد الفيديو وانا نقول والله تنصور معاهم حتى هذاك سميتو، حتى هذاك اللي صوبت الغداء. هنا البنات دورات ليا واحد صاحبتي كنسجلو في نفس الوقت، كنهضر مع، نسيت بانني كنسجلو، حطيت تليفون. صافي البنات قلت لكم، قلت علاش لا ما نسجلش يعني معاهم. وهانتوما البنات شوفوا تبارك الله، جوج طاوه، يعني طاوه ونص ديال الملوي معمر، وهنا تبارك الله 5 ديال الملويات. بشحال؟ يعني نقولوا كاع حنا بشي 100، نقولوا كاع 170 ريال، نقولوا كاع حنا 170، واخا هي ما وصلش 170. الا جينا بالزيت وبالزبده وبسميتو غتوصل داك 220، ولكن تبارك الله 220 يعني تغدي منها وديري منها كاسكروت او ديري من او تفطري منها، يعني راه اقتصادية باش تمشي تاخدي واحد الملويه ولا جوج. وتبارك الله خصوصا اللي عنده وليدات شكون غياكلهم؟ والله الا انا كنشوف الناس هكا حتى كيبغيو يديروا كاسكروت وهكا يصيفطوا وليدات يجيبوا يعني ملويه ولا يجيبوا يعني حرشه ولا شي حاجه. علاش ما نصوبش انا اي حاجة يتهاوها وليداتي نصوبها في الدار؟ الا جيتي تجيبي سميتو يعني السميده، نص كيلو ديال السميده تبارك الله راه تصوبي بها حرشه قدها قداش كيلو، تبارك الله راه كيخرج لك جوج حرشات، كل حرشه يا حرشه. دائما البنات تعلموا اقتصاد، تعلموا عارفه كيفاش ديروا يعني البنات التدبير، كيفاش يعني تسيروا الامور ديالكم، وكيفاش نعطيو لوليداتنا يعني شي حاجة اللي هي صحية البنات، وفي نفس الوقت كتكون اقتصاديه، وفي نفس الوقت ياكلوا وليداتنا تبارك الله تيشط لهم الخير. الا جيتي تاخدي هنا بدا كيتقطع ليا، ما دهنتش بالزيت ولكن ماشي مشكل، حنا صلحناها سديتها، ما ديروش على علاقتكم. صافي البنات، قلت لكم الحاجة ديال الدار راه ما كاين ما احسن منها البنات، في كلشي البنات، ماشي غير بسميتو. وليداتنا يبغيو هكايا كاسكروت نصوب لهم في الدار، يبغيو معقودة نصوبها ليهم، يبغيو ملوي نصوبو ليهم، حرشه نصوبها في الدار، يعني كلشي باري نصوبو لهم في الدار، طاكوس نصوبها لهم في الدار، كتكون اقتصادية وكتعرفي شنو كتعطي لوليداتك. راكم عارفين البنات الماكلة ديال الزنقة راه خصوصا اللي كيصوبوا الملوي او الحرشه راه بعض المرات راه كاينين الا ما كانش شي واحد متقي الله راه يعني ياخذوا سميتو كياخذوا الزيت عند الناس اللي كيقليو بحال اللي كيديروا يعني الفريت وطاكوس وداكشي، راه كياخذوا من عند الزيت، كتبقى داك الزيت كياخذوها. راه الزيت الا استعملات مرة الاولى والثانية راه كتولي مسمومة البنات. دائما خذوا هادو كنصائح من اختكم، تعطيو وعرفوا شنو تعطيو لوليداتكم بالنسبة للصحة ديالهم وبالنسبة حتى للجيب ديالكم البنات. الا جيتي تاخدي طاكوس على برا شحال باش تاخديها؟ داكشي باش غطيبي 4 ولا 5 في الدار كتمشي تاخدي به غير وحده وسميتو. والعيش يعني صوبو في الدار راه يمكن لك لا تدخلي اليوتيوب، راه تبارك الله اليوتيوب والفيسبوك وانستغرام وتيك توك راه تبارك الله عالم، يمكن لك تعلمي اي حاجة واخا تكوني يعني ما كتعرفي تشدي التلموز، فهمتي؟ يعني بنادم يدخل ويتعلم كلشي وتعلمي تصوبي كلشي في الدار. دابا ان شاء الله نبدا نحط لكم فيديوهات البنات، بزاف عندي بزاف ديال الافكار البنات بالنسبة لهكايا باش تاخدي العطريه بالتقسيط، كل مرة كتاخدي 2 دراهم درهم. دابا نحط لكم ان شاء الله فيديوهات منين كتاخدي يعني العطريه وطحنيها في الدار شحال كتبقى لك وكيفاش كتكون حتى الجودة ديالها. وبالنسبة للقهوة كاين يعني الناس اللي كياخذوا ب5 دراهم ب3 دراهم باش تاخدي كيلو ديال القهوة وتطحنيه وتحتفظيه فيه بقريعات يعني ديال الدجاج، وهذا يتقام لك هكايا اقتصادي، وفي نفس الوقت كتاخدي واحد الحاجة اللي كتكون بنينه وكتكون زوينة. المهم البنات انا غنستمر معكم بهاد الطريقة هذه حتى كنكمل الملويات ديالنا. قويت عليكم بلا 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 بلا، ولكن اختكم ديما كتبغي تعطيكم يعني النصائح، يعني داكشي اللي كنديرو انا كنبغي يعني تبقوه حتى نتوما. وبالنسبة للبنات بزاف ديال الحوايج والله البنات اللي عندي بزاف ديال الافكار ان شاء الله غادي نبقى نحطهم لكم في les vidéos ان شاء الله. وإلا كان كيعجبكم بحال هاد الافكار هادو ديال التدبيره البنات، انا معكم. وراه ما نسيتش البنات، راه قريبه الوقيته فين نحطوا السنيديقات اللي فات ليا، يعني سجلتهم معاكم. دابا ولدي راه باقي كيجتهد وكيلوح باش يشوفوا الى واحد فيهم اللي غادي ياخذ 500 درهم باش يعدهم. انا راه باقا البنات عند الوعد ديالي، وغادي نحط لكم ان شاء الله داك الفيديو ان شاء الله باش تشوفوا الطريقة كيفاش تشجعوا وليداتكم. هنا البنات انا راه سهيت مع المونتاج، ما عرفتش يمكن هذه هي اخر كويره على ما اظن. ان شاء الله تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا ان شاء الله البلوي ديالنا بعد ما غادي نطيبوه ان شاء الله. صافي البنات، هي هذيك نيت راه انا مركزه معكم، هي هذيك كويره الاخرى. صافي البنات تبارك الله غير كتحطي على يديك دغيا كيمشي. صافي غادي نضربهم هكايا ونغطيهم ونمشي ندير المقلاة ديالي تسخن البنات، ونكمل معاكم حديث ومغزل كما كيقولوا. انا كنمونطي الفيديو هنايا وكنبين لكم الطريقة ديال يعني كيفاش حضرنا هاد الملويات هادو، وفي نفس الوقت كنعطيكم نصائح اللي غادي يفيدوكم. المهم البنات الا كان كيعجبكم بحال داك الفيديوهات نبدا نحطهم لكم، ونبدا ان شاء الله يعني ندير داكشي بورقه بالسيلو. والمهم البنات وسميتو ونحط لكم حتى الماكينة البنات اللي خديت، يعني كنخدم بها المنتوجات ديالي باش كنخدم يعني ديال الوصفات اللي كندير. الا بغيتو تعرفوا اين وصفات ان شاء الله دابا نحط لكم عليهم ان شاء الله افكار. والمهم خديتها نفعتني حتى الخدمة ديالي، حيت كنخدم بها كنطحن بها داكشي باش كنحضر يعني الوصفات البنات ديال زيادة الوزن، وحتى سميتو وحتى كنطحن بها العطريه، كنطحن بها القهوة، كنحط بها كلشي. المهم ان شاء الله شي نهار غادي ندير لكم عليها فيديو وغتشوفوا البنات راه واحد الطحانه اللي زوينة البنات، راه ماشي اشهار ماشي حتى شي حاجة البنات. ها نتوما شوفوا البنات النجاح يعني ديال الملوي ديالنا البنات، راه كيجي غزال البنات وكيجي محمر تبارك الله، يعني تيشهي. المهم البنات هنايا راه طيبت الاولى، هذه هي الثانية. دائما كدهنوا راس الاصابع ديالكم، وراه البنات ملي كيرتاح راه حتى كيجي مخرج بزاف، وفي نفس الوقت ما كتلقايش صعوبة باش تكرسيه. صافي البنات، قلت لكم ان شاء الله غادي نحط لكم داك الطحانه باش تشوفوها، راه واحد شي حاجة اللي واعرة البنات. انا كنطحن بها الخرقوم، كنطحن بها شكنجبير، الابزار، الكمون، كلشي يا البنات، وكنطحن بها القهوة. يعني نفعتني بزاف بزاف، خداها ليا راجلي الله يخليه ليا، والله الا نفعني بها. كنت هكايا حتى ملي كيكون عندي شي commande ولا شي وصفه ولا هذا، دائما كنهز، دائما نسير دير في البواطه، تسير عند الطحانه طحن ورجع. دابا سهلات عليا صراحة المأموريه، واخا صراحة كدير الصداع الله يسمح لينا من الجيران، والله الا كنقول ديما بحال والو نكون صدعت جيراني ولا هذا. ايوا المهم البنات انا هنايا كنطيب الملوي ديالي، كنستمر بهذه الطريقة هذه. راه خليت لكم البنات الفيديو راه ما قطعتوش باش يكونوا المراحل يعني كلشي واضحين لكم. راه الفيديو البنات راه تبارك الله غادي ل 17 دقيقة، ولكن راه يعني درت لكم هكا باش يبقى كلشي واضح لكم، ما قطعتش فيه بزاف في المونتاج، ما قطعت والو كاع تقريبا، غير زربت واحد شوية وصافي، غير بعد البلايص. ونتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. واي حاجة البنات، اي فكرة تبغيوها ولا شي حاجة تبغيها نحضرها لكم، كان استطاعتي وكنت يعني مجربها ولا سميتو ان شاء الله نحطها معاكم. هكا البنات كنستمر. شوفوا تبارك الله النجاح ديال الملوي راه كيجي غزال البنات، كدهنوا غير بشوية هكا باش كيجي محمر، كتحاولوا تدهنوا راس الاصابع ديالكم. صافي البنات كنظن هاد الكويره اللي غنقرص دابا هي الاخرانية. ايوا الحاجة ديال الدار راه ما كاين ما احسن منها البنات. وصراحة البنات انا خاصني فران والله الا داك الملويات البارح طيبتهم فيه غير بصعوبة، بغيت ناخذ كنقلب نلقى شي ماركة زوينة. دابا ناخذ ان شاء الله الا خديتو البنات ان شاء الله غادي نشاركو معاكم ان شاء الله يا ربي. هو والعجانه صراحة خاصين البنات والله الا. ايوا البنات هذه هي الكويره الاخرانية، هي هذه. وغتشوفوا ان شاء الله النجاح ديال الملوي ديالنا كي جا البنات. وحاجه ديال الدار، شوفوا البنات، حاجة ديال الدار كما كانت، وما تقوليش ليا راه انا كنصوبو كيجيني خايب ولا لا، راه الحاجة ديال الدار راه تكون كما بغات تكون، كما بغات تجيك. هاد المرة تصوبيها تخسر لك، مرة الاخرى تكون عيانه، واحد المرة تجي زوينة، واحد المرة تجي خايبة تطيحي فيها. وسميتو والحاجة ديال الدار كما بغات تكون راه كتكون يعني صحية، راه اهم حاجة هي حاجة تكون نقية. هانتوما البنات الملوي ديالنا تشوفوا كيفاش جا معنا، راه كيجي غزال البنات، كيجي تبارك الله بحال الرزيزه من الداخل، كيجي مخرج وكيجي البنات زوين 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 بزاف البنات. نتمنى تجربوه وين الاعجاب ديالكم البنات، شي حاجة اللي واعرة بزاف. هانتوما شوفوا الملوي ديالنا تبارك الله كيفاش كيجي، كلشي البنات كيجي بحال الرزيزه من الداخل. وباقي الكاميرا راه ما عطياش، يعني ما عطيش حقها الفيديو، والله ما عطيها حقها البنات. كيجي غزال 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 البنات، ملوي رائع، غير جربوه. وكنتمنى ان شاء الله فيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. شوف هادي درت فيها بحال الطقيه، شتي تبارك الله كيفاش كيجي بنين بداك الزبيده بالليه، كيجي بنين البنات. المهم البنات هذا هو الاخر ديال الفيديو، نتمنى ان شاء الله فيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تنساوش تشتركوا في القناة باش ان شاء الله يصلكم كل جديد. كما كنقول لكم دائما هذا فضلا منكم وليس امرا. دمتم في رعاية الله في وصفه جديدة ان شاء الله. الفيديو الجاي نحط لكم ان شاء الله داك سميتو الملويات ديال الفران. ما عليكم الا تتابعوا ان شاء الله معايا فيديو الجاي حتى الاخير. يلا دمتم في رعاية الله الى وصفه الجديدة ان شاء الله. الى اللقاء.